السلام عليكم. اليوم رايح على عرس بكندا، عرس عربي. هي أول عرس بدي أحضر من أول ما أجيت على كندا. بعد هذا العرس قررت أني بدي أسأل وأستفسر عن إجراءات الزواج في كندا. خليكم معي. عشان تقدر تتزوج بكندا لازم تروح على السيتي هول وبتطلع شغله بسموها المارج لايسن اللي هي رخصه الزواج. بيروحوا الشاب والبنت اللي بدهم يتزوجوا على السيتي هول بالمدينه تبعتهم وبيطلعوا هاي الرخصه بعد ما يقدموا وثيقتين هويه، جواز سفر معتمدين من الحكومه الكنديه عشان يقدروا يصدروا هاي الرخصه لهم. في حاله انكم مطلقين بنطلب منكم انك تجيب شهاده طلاق من الدوله اللي انت طلقت فيها او من كندا، المهم انها تكون باللغه الانجليزيه من مكتب معتمد. وبعدين بتقدمها هاي الوراق مع ورقتين إضافيتين، واحدة اللي هي بيسموها بيان مسؤولية Statement of Sole Responsibility، والثانية رسالة من محامي، رسالة إبداء رأي Letter of Opinion. وبتقدم هاي الوراق بالسيتي هول مرة تانية وبياخدوها وبيبعتوها على منطقة ثاندر باي محل ما هي موجود الأحوال المدنية الكندية، وبتأكدوا وبتحققوا من الأوراق وبعدين بيعطوك موافقة أنها تطلع هاي الرخصة لك عشان أنك تتزوج. بعد ما تطلع رخصة الزواج عندك خيارين عشان أنك أنت تتمم معاملة الزواج تبعتك. الأولى أنك أنت تتوجه للهيئة الدينية تبعتك، فإذا أنت مسيحي يهودي مسلم بتروح على الهيئة تبعتك على المؤسسة الدينية وبتعمل عقد القران تبعك هناك، وبعدين تاخذها وبتوثقها في الحكومة الكندية وبتعتبر أنت متزوج. في حالة إذا أنت ما بتنتمي لأي ديانة بتعمل اللي هو بسموه عقد الزواج المدني Civil Marriage. زي ما أنا ذكرت سابقا في بعض الفيديوهات، فكندا فاصلة موضوع الدين عن المعاملات لأنها دولة مدنية، فهم بالنسبة لهم بيعطوك الخيار إذا أنت بدك تعمل عقد ديني أو إذا أنت بدك تعمل اللي هو السيفل مارج أو العقد المدني. تأخذ موعد معهم بالسيتي هول وبتروح بتقدم وبتعمل عقد الزواج. فالإجراءات زي ما أنتم شايفين جدا سهلة وبسيطة وواضحة وما فيها أي تضليل. الخلاف وين صار؟ عشان أكمل استفساري اتصلت مع هيئة العلماء المسلمين أو اللي هي المسلم سوسايتي اوف نورث أمريكا اللي هي الإسنا، عشان أستفسر منهم إيش الأوراق المطلوبة عشان أنت تعمل عقد القران وتتزوج. حكوا لي لازم تجيب رخصة الزواج ولازم يجي ولي أمر البنت معها واثنين شهود طبعا عشان نتمم عقد الزواج حسب الشريعة الإسلامية. وهون خطر على بالي سؤال مثير للجدل، حبيت اني ارميه عشان اشوف شو ردة فعل الهيئة الإسلامية في كندا. فسألتهم قلت لهم لو كان ولي الأمر تبع البنت مش موجود، حكوا لي ليه مش موجود؟ قلت لهم لنفرض انه هو مش موافق على الوضع الاجتماعي والاقتصادي تبع هذا الشاب اللي هو بده يتزوج بنته، لأي سبب من الأسباب هو مش موافق، شو بنقدر نعمل؟ فحكوا لي انه احنا ما بنزوج الا بموافقة ولي الامر. فانا هون وقتها ضليتني اكمل واسترسلت في النقاش. قلت لهم لنفرض انه ابوها مش موجود، شو راح تعملوا؟ ما راح تزوجونا؟ احنا جايين لكم بدنا نتزوج بالحلال. فردت علي الاخت اللي جاوبتني من الاسنا قالت لي احنا ما بنزوج من غير ولي الامر، اذا انت بدك روح جرب مع الهيئة الثانية اللي هي الماك اللي هي المسلم اسوسيشن اوف كندا. فعلا سكرت واتصلت مع الماك وحاولت استفسر منهم وبرضه رفضوا انهم ما راح يزوجوا من غير موافقة ولي الامر، مع العلم أن العمر القانوني للزواج في كندا هو 18 سنة من غير موافقة الآباء والأمهات. طبعا أنا ما بعتب على الهيئتين الإسنا والماك لأنهم فعليا مضطرين أنهم يلتزموا بالأوراق المطلوبة حسب الإسنا والماك حسب المؤسسة، لأنه بالآخر مش هم أصحاب المؤسسات. فبالآخر اضطريت أني أروح على بعض المساجد وأسأل بعض الأئمة أنه هل يجوز زواج الأولاد من غير موافقة أهاليهم؟ وبالآخر واحد من أئمة المساجد أعطاني الجواب الشافي وحكى لي حسب الأئمة الثلاثة اللي هم الحنبلي والشافعي والمالكي يجب أن يأخذ موافقة ولي الأمر. وفكرة موافقة ولي الأمر هي لأنه ولي الأمر بيعرف الخير لبنته، وقال لي في حالة أنه الآباء والأمهات كانوا عم يستخدموا سلطتهم بطريقة تعسفية لأنهم مثلا مش راضيين بالدخل وبالوضع الاقتصادي تبع هذا الشاب، مع أنه هو قادر يستطيع الباءة وخلقه منيح حسب ما ذكر الرسول إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فانكحوه، فساعتها إحنا بنحكي مع الأب وبنحكي مع الأهل وبنحاول نفهم منهم ليش أنهم رافضين. وفي حالة أنهم كانوا متعسفين قد يتم إتمام عقد الزواج ويكملوا العقد من غير موافقة الآباء والأمهات شرعا. ولكن اللي أثار حفيظتي إنه إذا كانوا الولد والبنت على اتفاق، أنا كانت حجتي والجدل تبعي بأنه إذا أنتوا رديتوا الشاب والبنت، شو المانع من إنه الشاب والبنت ما يروحوا هم يتزوجوا زواج مدني بكندا من غير ما يرتبطوا بزواج شرعي؟ يعني أنت كأنك عم بتشجع الشباب والبنات إنهم يضطروا يلجأوا لأنهم يتزوجوا زواج مدني من غير ما يرتبطوا مع بعض بزواج إسلامي. مين يعتبر هوني الآثم؟
انتو كمؤسسة إسلامية وكهيئة إسلامية المفروض انكم انتو تشجعوا الشباب والبنات على انهم يرتبطوا مع بعض في الحلال، ام الاهالي اللي هم استخدموا سلطتهم بتعسف ومنعوا زواج ابنهم وبنتهم بالحلال؟ لا شك ان موضوع غلاء المهور هي مشكلة عنا اياها في الثقافة تبعتنا في الوطن العربي وحتى في كندا. في ناس كتير هون ما بتقدر تتزوج من المتطلبات اللي بتطلبها الاهالي. كشاب مهاجر عربي هون مع الدخل اللي موجود في كندا، هاي المتطلبات بتكون مرات غير منطقية وما بقدر حتى هو انه يوفي هاي المتطلبات. فيعني ممكن انه احنا نعيد النظر في التعسف تبعنا، ولكن اذا الاهالي ضلهم مصرين على موقفهم، شو ردة فعل الابناء وشو ممكن يكون الابناء بايدهم يعملوا؟ حسب المذهب الحنفي فانت اليوم مش محتاج لموافقة ولي الامر عشان البنت تتزوج. يعني رأي الجماهير مثلا أن المرأة لا تستطيع أن تزوج نفسها، لكن رأي أبي حنيفة وجماعات أخرى من العلماء، سنذكر مسألة فيها آراء كثيرة، أن المرأة يمكن أن تزوج نفسها بغير إذن وليها وحتى بغير موافقته وليس له أن يعترض. وهذا مذهب الإمام الأعظم أبي حنيفة. حالات يا دكتور. نعم لها حالات. لا هذا هكذا عند أبو حنيفة، هذا هكذا. المرأة طبعا هي ليست الصغيرة، يجب أن نكون واضحين، ليست هي الصغيرة، إنما البالغ العاقل الرشيد. في شواهد تاريخية دكتور على نساء زواجنا أنفسهم. طبعا أم سلمة أم المؤمنين. نعم. في الصحيح أن الرسول تزوجها ولم يحضر زواجها وليها، هي أخبرت بهذا. ومن أمثلة ذلك مثلا النكاح بلا ولي، فمذهب أبي حنيفة صحته، وذلك أن أبا حنيفة يرى أن الزيادة على النص نسخ، وأن النسخ لا يمكن أن يكون إلا بالمساوي، فقد قال الله تعالى: فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ولم يشترط الله الولي في كتابه. ومذهب أبي حنيفة أن النكاح لا يشترط له الولي، ولكنه زيادة فضل وخير فقط. والسبب أن هذه زيادة على النص القرآني، وهي بأخبار الآحاد، وأخبار الآحاد لا تقوى على نسخ المتواتر الذي هو القرآن هنا. فهذا مذهب أبي حنيفة، فلا إنكار في هذه المسألة. طيب، وقال لي أزيدك من الشعر بيت: العقد الإسلامي ما بفرق عن العقد المدني. فصيغة الزواج الإسلامي لازم يكون فيها السؤال والقبول، اللي هو إني زوجتك ابنتي على سنة الله ورسوله، وإنت بتحكي قبلت. فلما الواحد بده يروح يعمل الزواج المدني في المحاكم الكندية، إذا ما توفر وجود ولي الأمر لأنه الهيئات الإسلامية رفضت تزوجهم بطريقة إسلامية، اللي بتجيب 2 شهود وبتستخدم الصيغة إني زوجتك نفسي على سنة الله ورسوله، والشاب برد على البنت بقول لها إني قبلت، وبيتم عقد الزواج، يعتبر عقد إسلامي. ففكرة إنه يكون عقد إسلامي وعقد مدني ما فيها خلاف غير وجود الشهود. طبعا هون في حالات الانفصال والطلاق اللي بتصير بكندا ما حدا بيلتزم بالمهر اللي بينذكر بالعقد الإسلامي، لأنهم هون بتقاسموا كل إشي بيناتهم. فيعني اللي بتملكه البنت أو الشاب بيتم التقاسم بين الاثنين، أو بياخذ كل واحد النص، سواء كانت في الممتلكات في العقارات وغيره. عشان هيك في شغلة تعرف بالبريناب اجريمنت، وهي اجريمنت مضى بين الزوج والزوجة بأنه أي إشي قبل الزواج أنا بملكه، سواء كنت أنا كشاب أو بنت، فأنا ما بطلع لي أخذ أي إشي في حالة الانفصال من هاي الممتلكات القديمة، حسب انت شو بتصيغ بهاي البريناب اجريمنت. وفي شغله ثانيه هون بكندا تعرف بالكومن لوز، اللي هم الشاب والبنت المصاحبين وعايشين مع بعض، بيتم التعامل معهم كانهم متزوجين في حاله انهم انفصلوا عن بعض وبطلوا عايشين مع بعض. البنت بتاخذ نص الاملاك وبتاخذ نص الاشياء اللي انتم ماخذينها مع بعض. فاذا انتم كنتم مستاجرين بيت وعايشين فيه مع بعض، وبعدين بس قررتوا انكم تنفصلوا، العفش بتقسم بيناتكم، كل إشي بتقسم بيناتكم حسب المقاطعة اللي انت فيها. بتصل مرات من سنة لسنتين لثلاثة حسب المنطقة اللي انت موجود فيها. في أونتاريو بمنطقتي هون تعتبر 3 سنوات، وفي حالة إذا انت كنت في منطقة مانيتوبا وكان في بيناتكم صار في ولد بخلال العلاقة، بتكون مدة سنة، تعتبروا انتم كومن لو، وبتم تسجيلكم في الحكومة الكندية على أساس انكم انتم كومن لو. يعني بما معناه انه انتم بتكونوا شركاء، ولكن ما في بيناتكم بيكون اي عقد زواج، بس بيتعامل معاكم الحكومة كأنكم متزوجين. وبهمني اسمع آراء وردود فعل الأهالي العرب والمسلمين في كندا. هل انتم بتقبلوا انه بنكم تتزوج من غير موافقتكم؟ خصوصا لو كان الشاب ما بيعدي العيب وهو كان منيح كتير، ولكن الاختلاف اللي انتم معكم عليه، سواء كانت لعائلته، أصله، فصله، من أي بلد هو، من أي جنسية هو، وموضوع دخله قد يكون مثلا مش بالدخل الكبير ولكنه يستطيع الباءة فهو قادر يتزوج، فالزلمة حب يتمم نص دينه ويتزوج.
ايش اللي بتفضلوه اكثر؟ انكم توفقوا بين هدول الاولاد والبنات بالحلال، ولا بدكم تردوهم وتحكوا لهم انه انتم ما راح نوافق لكم على الزواج الا لما تخضعوا لسلطتنا؟ والكل بيعرف ان السلطه تبعت الاب والام في كندا مش زي ما هي موجوده عندنا في الشرق الاوسط في الدول العربيه. وراح اذكر حادثه حدثت من قبل كم من اسبوع في كندا بالتفصيل عشان تشوف هون قوه القانون هي مع الاولاد اكثر مع الاباء والامهات. طبعا انا ما عم بحاول اني اشجع الشباب والبنات بانهم يتمردوا على العادات والتقاليد وما يحترموا الاباء والامهات وياخذوا موافقتهم. ماذا لو انه لم يكن في توفيق بين رايكم كاباء وامهات وبين الازواج اللي هم عم بيختاروهم؟ فالافضل انا برايي انه احنا نوفق راسين بالحلال احسن ما الاولاد يروحوا يتصرفوا من عقلهم ويعملوا كل شيء بالحرام. شو الحل برايكم وشو الافضل؟ شاركوني ارائكم واجوبتكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناه اليوتيوب، وبشوفكم في الحلقه القادمه ان شاء الله. الى اللقاء.